الا سولك شي واحد الا قال لك واش كاين شي ولا غير الفرشي، قال له الله تجمع راسك، الفرشي راه ولا خدام مزيان كاع. شو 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 معايا، اللهم بارك. هاد الناس هادو شنو كيديروا بهاد الفرشي هذا؟ هذا تيخدموا به الدار تقريبا كاملة. شوف انت، تيديروا به السواري النيت، كيديروا به بلاصة الياجور. ما كتخدمش هذا بالياجور، كتخدم غير بال bouton direct. شوف معايا، اللهم بارك، ها انت مدورو وخدام به غير ديك المطرقة ديال الزليجيه، وفيه داك الحديد ديالو النيت خدام. ها انت مشبكه على حساب الحرش باش يشد. والله الا برافو، تيبقى تما داك الداخل ما كيتحيدش. هذاك راه عازل الحرارة وتيشد السخونيه في الشتاء وكيشد البروديه في الصيف. والله الا ناضي هذا. شوف معايا، اقتصادي، لا شري لا ياجور لا والو. هو خلاص تيزيد شوية ديال السلعة على حساب ال bouton والحديد، وين الصراحة عملي تيعزل الصوت، ما تيخليش الصوت يخرج. لا برافو عليهم، خدامين به ناضي. احنا هادشي ما تنزعموش عليه الصراحه، هادشي ديال الاخر يبان لنا فرشان نيت.